امك سعيدة وسيدك سعيد. وعندنا زوم ال festival مع هالة الذوادي. مرحبا بكم خويا في منزل الشيخ. يعطيكم الصحة. يعيشك. عايشك يبارك لكم. عايشك يعطيكم الصحة. السلام عليكم. السلام عليكم جميعا، تحياتي لكم، شكرا كل اهالينا في منزل شاكر واللي جونا من البلايص الكل، كل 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 تحية لكم. سهرة كبيرة يحييها الفنان الكبير والمتواضع والرائع سي رؤوف ماهر في منطقة منزل شاكر، واحنا نتشرفوا به وفرحانين به برشا وشرفنا حضوره. ايوه خمسة وخميس علاش الغني عاش كزوان، علاش الغني عاش كزوان. يا وعشانة والنسمة تهبل وعمرنا فوق الزرنية أنا وريدي. وشعرها مخبل يوم بحداكم تحت الزرنية وعشانة والنسمة تهبل سهرية طيارة بالرسمي، متواضع برشا، عمل لنا برشا جو، ما خسرناش فلوسنا. معناتها أول مرة معناتها تجي سهرة كيما هكا في منزل شاكر. بالنسبة لسهرية رؤوف ماهر في بالي الحمد لله يا ربي تعديت لاباس، وكانت سهرية روعة وهي تحكي على روحها من غير ما نحكي واحنا عليها معناها. هي لا هي لا هي لا وما شاء الله على المنزل شكل يا خياني، ويا ماشية لشط على الكتيبة. اليوم السهرية كانت أكثر من رائعة، الجمهور عمل جو، الفنان شيخ مع الجمهور، كما شفتوا اللي المسرح كان complet، وهذا اللي كان ال but نتاعنا من الأول، اللي الجمهور يشيخ بالعرض هذايا. You. ناس عطات من وقتها، عطات من جيبها، عطات على حساب صغارها، على حساب عائلاتها باش تنجح التظاهرة هذه. نشكرهم، نحب نشكرهم شكر خاص، نشكر كل من دعمنا في المهرجان هذا من المنطقة الصناعية، من فلاحة، من مؤسسات عمومية. نحب نشكر كل من مد يد المساعدة للجمعية هذه حتى بالكلمة الطيبة، نشكرهم الكل وإن شاء الله القادم خير وبارك الله فيكم على الحضور. منزل شاكر وهلا دايما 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 ونحبك وهلا دايما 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 يا وقت الضعف منزل شاكر نحبك يا مختك يا وشبي تعيش الحلوة والمرة ما تجافي نظراتك فيها تجربة خطواتك تنال وكان حشاقة وما تعرف حد بخلافي. زمني وكتيب السمح.